السلام البنات، لاباس عليكم؟ كي بقيتوا شويه؟ نتمنى تكونوا بالف الف خير ان شاء الله يا ربي. انا اسماء واسم القناة ديالي cuisine اسماء المشاشتي او مطبخ اسماء المشاشتي. هاد النهار هنخرجكم من الجو ديال الطياب وديال الكوزينه. جبت لكم هكا متتبعات الغزالات ديالي. كنبغي نشكركم شكر خاص لهلا يخطيكم كاملين. بالنسبة الناس اللي ضموا القناة ديالي جداد ولا القدام، شكرا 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 بزاف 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 البنات. كنولي نقول لكم مرة اخرى لهلا يخطيكم. جبت لكم هاد النهار هكا des cadeaux تستاهلوهم، علاش لا، زوينين بزاف كيحمقوا. اول حاجة هو هاد البلاطو هذا ديال الزاج. هاد البلاطو هذا ديال الزاج ديروا فيه اللي بغيتو. فيهم هاد اللعيبات هادو كيتحطوا هكا من تحت الكاس، ديروا الاتاي اولا دواز داتاي، المهم اللي بغيتو استعملوه. تستاهلوا. انا بعدا غزال غزال بزاف عجبني حمقني، تستاهلوها البنات، علاش لا. تاني حاجة كاينه هاد الحداده هادي صغيرة. بعد شي مرة كنسافروا وخصنا ضروري نديو معنا البنات حداده، لهذا فكرت فيكم ملي تكونوا هكا مسافرين ديروها في la valise ديالكم، صغيرة وما كتهش البلاصة، حتى هي غزاله غزاله تستاهلوها البنات. شوفوا ها انت نجبدها لكم تشوفوها كيف عامله، راها صغيرة ما كتشد l'espace بزاف. وفكرت فيكم كنقول شحال هذه ما درت هكا شي مسابقة في القناة ديالي، وقلت علاش لا، عندي مبقى دابا ندير مسابقات ان شاء الله يا ربي. مرة في 15 يوم هبقى ندير مسابقة ان شاء الله يا ربي. تستاهلوا البنات والله الا تستاهلوا، هانتوما شوفوها غزاله بزاف. وبالنسبة الناس اللي هادي يشتركوا في هاد المسابقة هذه، الانستغرام ديالي دابا نخليه لكم، غادي تدخلوا وغتخليو ليا النمرة ديال التليفون ديالكم باش ان شاء الله النهار اللي غادي ندير السحبه البنات غادي نعيط لكم في التليفون. هذه عصارة ديال الليمون حتى هي راها زوينة بزاف وفي لون غوج. اختاريت لكم هذا اللون هذا في الغوج، راه غزال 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 بزاف. بالنسبة للعصاره والحداده خداتهم واحد الاخت، هي حتى هي خصكم ضروري البنات تشاركوا معاها، غادي نحط لها الرابط ديالها في اول تعليق، نوريها لكم كيف عامله. وسمحوا لي هذه واحد 3 ايام ما حطيت والو، كنت هكا مشغولة شوية داكشي علاش. ها هي العصاره ديال الليمون في الغوج كتحمق غزاله غزاله بزاف، وعلاش لا تكون من نصيب ديال وحده فيكم البنات. بالنسبة راها كيف قلت لكم زوينة بزاف. عندي تما كيف كتشوفوا واحد القميص هكا خفيف ديال الدار، اولا الا كنتم معروضين هكا الغدا ولا العشاء بغيتو تلبسوا هكا شي حاجة بلديه، راه داك القميص غزال غزال بزاف، اللوين ديالو كيحمق، التويب رهيف وبارد غزال بزاف. هذا هكا هي قميص واقف، ونتمنى اللون ينال الاعجاب ديالكم. بالنسبة للتدراس ديال اليد، بالتدراس ديال الراندا، هانتوما تشوفوا اللون كيف داير غزال. هكا هي قميص هكا واقف، هانتوما شوفوا التدراس راه غزال، تدراس هكا سنينات خفيفين ظريفين كيف كيقولوا رقاقين، والتويب ديالهم راه بارد واللوين حتى هو عجيب غزال غزال غزال، ومخيط اللون في اللون. نتمنى هكا تربحوا هكا عريوسه ولا ماشي حتى عريوسه كيف قلت لكم. بالنسبة للشروط ديال المسابقة اشنو هما البنات؟ كلكم كتسولوا شنو هما الشروط المسابقة. اول حاجة كل فيديو غادي تفرجوا له. 5 دقائق ولا 6 دقائق. من بعد هديروا like، ومن بعد ديروا اشتراك البنات، وضروري تبركوا على الجرس. راه الشروط المسابقة هي هذه، لحقاش هندير السحب ب l'application. ضروري ديروا تعليق و like واشتراك، وضروري تبركوا على الجرس، ضروري ضروري باش يتثبت داك الاشتراك هذاك. هيكونوا انا واحد جوج قنوات واحد اخرين هادي نحطهم لكم في التعليق، اول تعليق ان شاء الله مثبت. هادي نحط لكم داك جوج قنوات هادوك. نتمنى من كل قلبي غادي تشتركوا معاهم. كيف قلت لكم الطريقه، غادي تفرجوا لهم ال like وتعليق، وغادي تقولوا لهم راكم من طرفي، من طرف cuisine اسماء المشاشتي. صافي البنات، هذه هي الشروط ديال المسابقه، سهلة مهله. وغادي نربح اربعة ديال البنات، وحده هدي البلاطو، وحده هدي القميص، وحده هدي الحداده، وحده هادي تدي العصاره ديال الليمون. كنقول لكم بصحتكم وراحتكم. وراني كل نهار ان شاء الله، او نهار او نهار لا، غادي نحط لكم فيديو باش نذكركم بالمسابقه. المسابقة هذه تكون المدة ديالها 8 ايام البنات. نهار الثامن غادي ندير السحب، كيف قلت لكم غادي ندير السحب ب l'application، وغادي يكون ان شاء الله السحب بال live هادي يكون. ونتمنى من كل قلبي تدخلوا تشتركوا. انا الامنية ديالي نوصل ل100,000 ان شاء الله يا ربي. علاش لا؟ نتوما انا بلا بكم راني ما كنسوى والو يا الغزالات يا الحادقات دياولي. وكنقول لكم لهلا لهلا يخطيكم، وشكرا شكرا شكرا بزاف على التعليقات ديالكم الزوينين، وشكرا بزاف كتدخلوا للقناة ديالي وكتفرجوا وكديروا like وكديروا اشتراك، وشكرا بزاف لكم البنات، لهلا يخطيكم. ونتمنى نكون هكا كنفيدكم بافكار بسيطة وخفيفه، يكونوا الوصفات ديالي كيعجبوكم. وكنبغي نقول لكم بصحتكم وراحتكم الكادويات اللي هادي تربحوا يا ربي. راه هاد المسابقة راه حنا دايرينها من القلب للقلب، واللي كيشوف la vidéo ديالي اول مرة ما يبخلش عليا اشتراك، يعني يبرك على الزر الاحمر اشتراك او لا abonner، وعلى الجرس باش يوصلوا كل جديد ديالي. راه مازال العديد من الافكار والعديد من الشهيوات البنات، تسناوني راه كاين الجديد في الجديد. يلا البنات دخلوا شاركوا، تابوناو مع البنات، وما تنسونيش انا، تابوناو معايا وبركوا على الجرس. الطريقة اللي قلت لكم ديروها، راه حيت الربح هيكون ب l'application. ضروري تبركوا على الجرس، وضروري ديروا like، وضروري ديروا تعليق وتقولوا لهم من طرفي انا. وان شاء الله كيف قلت لكم كل 15 يوم غادي نديروا مسابقه، ومسابقه جاية.